تصور. ايوه. فرق، ها انا بفرق، ها انا بفرق. يلا البيضة الثانية هون، شوف شوف، وبتفضل على مكانها، ما تخرجي ولا شيء، على مكانه. لما تخلص الحكم، تخلص الحكم خرج البيض. يلا. لا ما سمعت النازلين عليها، ما نزلت عليها انت. فين هي؟ يا اخي انت اهبل وانا كسرت. لا انا ما بشوف من قريب، ما بشوف من بعيد. كسرت. بشوف من بعيد، من بعيد. يلا يلا الثانية، الثانية في الجنب الثاني. هاي ثالث، هاي ثالث. okay. لا انا قلت لك هون. خلص الثالث هون والرابع هون. يلا دخليها من هون، دخليها من هون. ايوه دخليها من هيك. احلى شيء. يلا انزل عليها. ايوه شو الاحكام المقرف ده؟ يلا الاخرى من هون. هاي خامس ها؟ ايوه انزل الاخرى. الاخرى هون بسرعه، خليك سريعه شوي، انت بتتاخر كثير. لا ما شفت. لا نزلتها بالارض والله العظيم ما ترفعه. وحياة امي ما نزلتها في الارض. اقسم بالله العظيم ما بعدي جوله لو ان بترجع البيضه في مكانها وامام عيوني، واذا ما شفت البيضه والنبي والنبي حطيته. والله العظيم اذا ما شفت البيضه، لا انا ما قلت لك من هون، انا قلت لك من هون. واضح. لا هذيك على الجنب. على الجنب، جنب، على جنب، على جنب. انا قلت لك من هون، ما سمعتني، قلت لك من هون. يلا كلمني. بيشا بيشا اديني احكام بيتنفذوا، ما تدينيش احكام عيب. انا ما اعطيتك عيب. ترى انا عايشه في لبنان، انت عايش ما بعرفش وين. انا عايش في المكسيك. جيب لي بيضه وتحطيها هون. عادي. لا ما فيش هناك، غير مكان. هون. يلا. لا يشطب. اقسم بالله بتفوزي جوله راح مرضك في احكامك، ولا يهمك، خذي راحتك. البيضه الاخرى بتنزل. مرضني شو يعني مرضني؟ يلا جيبي بيضه وكسريها هون. ولا يهمكم، لحظات الصبر به. هاي 9. يلا نزلي هون، نزلي دماغك، اذا ما نزلتي اقسم بالله يشطب. بتنزليها على الحيط وبعدين بتقولي كسرتها. يلا خليها هيك تتقاطع، خليها هيك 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 هيك. يلا البيضة الأخرى بتلمد لي شعرك كامل هون، بتكسر لي فيه بيضة. يلا لمد لي شعرك الكل. احكامك زفت والنبي. لا احكامي حلوة cute. احكامك cute، حوريك ال cute كيف بيكون. okay ما عندناش مشكلة، اهم شيء انك تكون فرحانة مع بيشا. انتم بتطولوا الشعر واحنا بننظفوه. يلا جيب لي البيضة هون. اذا بشوف شعرك نزل بترجع البيضة من الاول. يلا هون، يلا خليها تنزل بالراحة، خليها تنزل بالراحة، خليها بالراحة بالراحة بالراحة. يلا بقي يعني بالراحة، يعني شوية شوية. شوي شوي. بقيني لك 5 بيضات، يلا جيبها. يلا بقي لي 4. 5، انت نفذتي 10 وبقيني لك 5، انا بحسب راني ما بس 11 دي 11. يا ربي تعطيني الصبر من هاي البنت، هاي جرثومة نتنا، هاي البنت جرثومة نتنا. يا ربي تعبت يا الله، فين هذا؟ واحدة من هون بتخليها على مكانها، بتنزل عليها وبتخليها على مكانها. الجنب الثاني عايشك، الجنب الثاني. انا راح اخلي ريحتك عطر هيك، ريحتك بتكون حلوة. يعني يا اخي عم تنزع لي ملابسي. طيب بوزك وما بتحكي معي. هلا بقيني لك 3 بيضات، بتاخذي ال3 مع بعضهم بتحطيهم بالبنطلون من وراء وبتضربيهم هيك. يلا يلا 3 مع بعضها، 3. يلا لف. سمعتوني كيف قلت لها لف هيك عشان بشوف البيض؟ اقسم بالله بعدين راح مرضك في كل حكم بتديهولي. كلامي واضح، انا ما ناقشت. okay خليك هيك، خليك. OK فرجيني كيف هم تكسروا، فرجيني. كسرتيهم يعني فوق البنطلون، ها؟ ما كسرتيهم جوا البنطلون. لا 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 يا اخي. OK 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 OK. اهو جوا. OK OK، خذي. بس هو انت لما تكسر يطلع لبرا. بقيت لك بيضة، يلا جيبيها على دماغك يلا. ايه ده؟ ثلاث بيضات كسرتهم مع بعض. انت خذيتي اثنين هلا، ما تغشني، انا ما بيغشني ولا شخص. يا اخي اخذت ثلاثة، واحد، ثنتين. انا ما بيغشني ولا شخص بهاي البرنامج، ما بيغشني ولا شخص. هاي كامل الناس بيكتبوا اثنين، ما بتغشني. يعني انت صغيرة بالعمر وبتغش انسان كبير عمري 47 سنة. انت عمرك 47 ما شاء الله. اه. متى بديت تقبلي؟ يلا نفذي تنقول لك حكم لون ما فيش. بعدين شامبو، بعدين ايه؟ شامبو البريلو معاهم بيضة. لا انسى البيضة. يلا عدي لي الجولة وروح نفذ لي حكم، إذا ما سويتي آخر بيضة يشطب. يلا. تمام، بعد البيضة شو فيه؟ شامبو البريلو. تمام. يلا. شباب 6 ضربات، خلوا تكبيس قوي. كان واحد عنده قفاز يكتب لي commentaire بربي، كان واحد عنده قفاز يكتب لي commentaire بربي. نضيف الداعمين ديما اللي يضرب في العين. هذا اخر بيضة. يلا مستني. الو. يلا هون. هذا اخر بيضة، اخر بيضة. بتنزليها هيك وبتحطيها على شعرك، بتنزل مي، بتنزل مي. يلا افرك افرك بيها شعرك، افرك بيها شعرك، افرك افرك افرك، خلي يصير شعرك حلو، خلي يصير شعرك حلو عشان بتتعلم كيف تلعب قيادة. شباب كان واحد عنده قفة اللي يضرب في العين، يرحم والديك ان شاء الله. بالله اللي يحبني يرحم على والدين داعمين، يرحم والديكم الناس الكل. بالله بالله يرحموا على والدين حسين ومخفي، يرحم والديكم كل من يرحم على والديهم. جيبوا لهم على الاقل الرحمة لوالديهم ان شاء الله. والله يا طفلي لما نكرهك في الاحكام السلخ الثعلب اليوم، بنخلي العظام هذاك تلحسه بلسانك. يا.